طيب بعد استخدام اكتر من 20 يوم للوحش بتاع سامسونج الاس 26 الترا، تعالوا نشوف بقى الموبايل ده ذكي في ايه ومميز في ايه، ودي ريفيو تفصيليه ليه، لان الموبايل ده يا جماعه من اكتر الموبايلات اللي فيها اي اي اللي شفتها موجوده في الماركت كله. غير الموبايل نفسه اتطور تطويرات خلته السنه دي مثالي في كل حاجه تقريبا. الماسكه ألذ لان السمك بقى 7.9 مللي بدل 8.2 في ال 25 الترا، والوزن برده 214 جرام بدل 218 جرام، والفريم من الالومنيوم، والموبايل ما فيهوش اي غلطه في التصميم اللي انا حاسه ان بقى خفيف في الماسكه ومريح اكتر. وطبعا اكيد ما استغنيناش عن الاس بن، ولكن يعني الموضوع المضحك السنه دي ان هو ما بقاش ينفع تدخله في الاتجاهين. يعني انت لو دخلته في الاتجاه الغلط هو هيدخل معاك، مش هيديك اعتراض ولا اي حاجه، بس هتلاقي شكل الموبايل غريب من تحت كده. فانت عشان تريح دماغك تركز انت بتحط بس الاس بن ازاي، فتحطه بالشكل الصح عشان الموبايل يبقى شكله كده، يعني الكيرف معمول صح. ولكن ثانيه قبل ما نتعمق بقى في المواصفات اللي ممكن تتشاف انها مواصفات عاديه، تعال اقول لك على ميزه اي اي في الموبايل ده ابهرتني بمعنى الكلمه، واكتر حاجه عجباني. لو فتحنا اي صوره بشكل عام دوست على الايديت، عندك الاي اي بتاع جالاكسي الطبيعي اللي هو جالاكسي اي اي. الجديد بقى عندك ميزه يا معلم اسمها ايه بقى؟ اسمها كرييت. طب كرييت دي بتعمل ايه؟ كرييت دي انت بقى عندك يعتبر نانو بنانا في الموبايل. يعني انت بتكتب برومت حرفيا لاي حاجه انت عاوزها. فتعالى مثلا وليكن ميك ات داي لايت، انا بقول له خلي الصوره دي الصبح، دي صوره لبرج خليفه. ده جنان يعني، هو بص ده جنان والله العظيم، ده مش طبيعي. ده الصوره كانت كده وبقت كده، هو ما غيرش حاجه من مكانها، حرفيا محافظ على نفس المباني بالظبط، نفس كل حاجه. وده ذكاء جدا يا جماعه، انت تعمله من موبايل وتعمله ببلاش من غير اشتراك. فانا الصراحه منبهر بالميزه دي جدا. وعلى بقى شكل لبس، على اي حاجه بتغير، عاوز تبقى خليجي، عاوز تبقى لابس لبس صعيدي مصري، عاوز تغير الاوتفيت التيشيرت، اي حاجه، الموضوع مرعب ومجنون يا جماعه. وعندك كمان اوبشن الستايل ان انت تقدر تخلي الصوره بقى كرتون 3 دي اي حاجه. ولكن حاجه من الحاجات اللي اخيرا حصلت يا جماعه وهو الشحن. سرعه الشحن اخيرا في الموبايل ده بقت 60 واط، فدي حاجه كويسه جدا بالنسبه لي مقارنه بقى بابل والمنافسين في الفئه الرائده. وكمان سرعه الشحن اللاسلكي او الوايرلس بقت 25 واط، وده ستيل كويس. وطبعا عشان تستفاد بيها بتجيب جراب للموبايل بيدعم الماكسيف، لان اكيد هو الموبايل نفسه مش بيدعم ماكسيف. فالصراحه مع سعه البطاريه هنا وسرعه الشحن الجديده انا كده مستريح نفسيا، والموبايل ده شال عيب من العيوب اللي كنا ممكن نتكلم عليها زمان، فدي حاجه قويه جدا. وبمناسبه بقى الشحن، تعالى اوريك باكج خرافيه. لو انت هتجيب الترا او معاك الترا تفرق معاك من انكر. حبه اختراعات يا جماعه انا ما بقدرش استغنى عنها من ساعه ما جت. نشوفها واحده واحده بقى. فاول حاجه راس شاحن 140 واط، راس شاحن سريع جدا، تشحن اي حاجه، تشحن الالترا، تشحن اللابتوب بتاعك. فيها طبعا شاشه توريك بقى كام واط الموبايل بياخده لو عايز تتاكد يعني ان هو 60 واط، وكمان بتوريك بقى الحراره دلوقتي، كل حاجه حرفيا. فيها طبعا 3 مداخل تايب سي ومدخل تايب اي، ومدخلين منهم بسرعه ال 140 واط، فانت معاك راس شاحن فعلا خرافيه. طيب سيبك من راس الشاحن وتعالى اقول لك على الحاجه المجنونه اللي مش هقدر استغنى عنها بجد، الا وهي هذا الباور بانك. باور بانك من انكر 25000 ملي امبير يا جماعه، رقم مجنون. الباور بانك ده ما بيخلصش تقريبا، يا ده يشحن الالترا 5 مرات تقريبا. في سلك بيلت ان كده، فطبعا وفر عليك المساحه. ده غير طبعا ان السلك ده كمان سلك تاني تعمله كده او بيبقى علقه ليه، والسلك طبعا مجرد ما تشد كده بيرجع مكانه بكل بساطه، بقدره كام بقى؟ 165 واط. فانت بتتكلم في انكر على ارقام مرعبه بمعنى الكلمه. طبعا عندنا مدخل تايب سي ومدخل تايب اي غير السلكين التايب سي، فانت كده عندك برضه 3 مداخل تايب سي. القطعه دي مهمه جدا وحرفيا مش قادر استغنى عنها في اي خروجه في اي حاجه، لانها بقت من الاساسيات. طيب نيجي للقطعه اللي بعد كده بقى، وهي الستيشن دي ستيشن ممكن تحطها عندك كده في المكتب، توصل بقى ب4 مداخل تايب سي ومدخلين تايب اي وقصه. ولكن اللي عجبني فيها قوي ان خامتها بريميوم جدا. وصحيح نسيت اوريك الكيس الجلد اللي بيجي للباور بانك ده اهو، فتشيله بقى في اي مكان براحتك، خارج نازل. طيب انت مش عاوز باور بانك كبير، وعاوز برضو باور بانك يشحن الالترا مرتين ويتحط في جيبك اكنك مش شايفه، يبقى انت هتيجي للاختراع القوي جدا ده. باور بانك 10000 ملي امبير، برضو في سلك بيلت ان، رغم ان حجمه صغير، من اصغر الباور بانكات ل 10000 ملي امبير اللي شفتها في حياتي. اخر حاجه بقى هي موضوع الماكسيف، وهنا بقى محتاجين نرحب بشاحن الماكسيف والسلك بتاعه، بحط عليه الموبايل تشحنه بكل بساطه عشان نستخدم شحن الوايرلس بتاع الالترا 25 واط. تقول لي يا علي طب ما الشاحن ده الالترا ما فيهوش ماكسيف، ما انا لك في اول الفيديو هتجيب جراب ماكسيف عادي للالترا وساعتها هتحطه كده ويشحن بكل بساطه. فالصراحه منتجات انكر دي كلها خطيره. سيب لكم لينك تحت
الفيديو لو حابين تطلبوا اي حاجه منها، لان كان عندهم خصومات بمناسبه العيد. ولكن بشكل عام بجد المنتجات دي خطيره، عمليه، تقعد معاك وقت كتير وما فيهاش اي مشكله. ولكن بقى تعالى نرجع للالترا عشان في كلام كتير محتاجين نقوله. الشاشه بقى السنه دي مبهره مش بشكل طبيعي، بشكل جديد يا جماعه. غير ان الشاشه طبعا دايناميك ال تي بي او اموليد 2 اكس 120 هرتز، سطوعها بيوصل ل 2600 نتس، كان نفسي يبقى اكتر بس مش مشكله، كل ده عادي. اللي مش عادي واللي ما ظهرش في اي موبايل في التاريخ قبل كده وهي ميزه البرايفسي ديسبلاي او شاشه الخصوصيه. انت اخيرا بقيت مش محتاج تجيب سكرينه اللي بتعتم كده 30 50 70% والحاجات دي كلها، لا، انت حرفيا دلوقتي مجرد ما تنزل الشاشه وتدوس على الاوبشن ده الشاشه بقت غامقه، غامقه للي جنبك مش ليك. الشاشه بتطفي بكسلات معينه كده بتخلي لما حد قاعد جنبك هنا كده او واقف جنبك بقى في مترو، في مواصلات، في اي حاجه بشكل عام، في مكتب، في شغل، يبص لموبايلك يشوفه شاشه سوداء تماما. ولكن الشاشه تعتم كمان مليون في الميه بقى لو خليتها ماكسيمم برايفسي بروتكشن، كده مستحيل اي بني ادم يشوف الشاشه تماما لو جنبك. طيب الموضوع ده يا جماعه ممل، هيقول لك والله انا عاوز اوري حد حاجه جنبي بس في اشعار معين مهم هيجي لي مش عاوز حد يشوفه. هنا بقى تظهر الميزه الثانيه، ان انت تقدر تخصص الميزه الخطيره دي على تطبيق محدد او كذا تطبيق. فمثلا انت واتساب بيجي لك فيه رسائل مهمه او مش عاوز حد يقراها وبتقعد في كوميونتي شغل او حاجات كده كتير، فلما يجي لك اشعار الواتساب بس الشخص اللي جنبك مش هيشوفه، ولكن الموبايل شاشته مفتوحه في الطبيعي فتقدر تخصص اللي انت عاوزه. فالميزه دي خطيره جدا، وهتشوف الاجمد اكتر لما نوصل للكاميرات دلوقتي بقى. ليه بقى 200 ميجا بكسل الكلام الجميل ده كله؟ ولكن الجديد ايه بقى؟ الجديد هو فتحه العدسه. سامسونج اكتشفت ان عندها مشكله شويه في النايت مود او في الصور بالليل بالنسبه للمنافسين، فحبت ايه بقى؟ حبت توصل وتلحق معاهم المنافسه، فعملت عدسات فتحتها اوسع من العدسات القديمه، وده بيخليك لما تصور في اللو لايت او بالليل بشكل عام تطلع صور فعلا حلوه. يعني دي صور برج خليفه قدامك، الصور طالعه بجد حلوه. تصور اي تصوير ليلي الصور طالعه ممتازه. طبعا غير الصبح اكيد كده كده الصور حلوه جدا. ومش ده بس التطوير بجد بقى. والميزه الغريبه اللي برده مش موجوده في اي موبايل في العالم، هو السنه دي الالترا بيقول انا عندي حاجات مش موجوده عند اي حد، انا الترا بجد. فالحاجه الغريبه بقى هي فكره الهوريزون لوك، او ان الموبايل بمعنى الكلمه لما تصور بيه ويتهز منك كده او كده، او لو كنت بتصور كده مثلا وتهز منك كده، تلاقي الفيديو طالع ستيبل اكن مفيش حركه. حرفيا لو انت بتلف الموبايل 360 الموبايل بيطلع ثابت، مش مجرد ثبات عادي، هو انت كده حرفيا يعني ده كاميرات الاكشن بتعمل كده. دي ميزه مجنونه، وطبعا عملت ترند على السوشيال ميديا كتير، ناس كتير بتتصور وتلف الموبايل، فخطيره جدا. سامسونج لعبتها صح قوي وعملتها مظبوطه جدا، ما فيهاش غلطه واحده. وبرده كواليتي الفيديو حاسسها لذيذه الصراحه يا جماعه، وقريبه دلوقتي ان انت تاخدها لوك تقول ان هو حلو جنب الايفون. طيب خلصنا كده؟ لا ما خلصناش. لو دخلت على برو فيديو تلاقي عندك بقى تقدر تصور لوج. طب ما كله بيصور لوج. لا الجديد مش كده، الجديد انت عندك لاتس، عندك اللاتس دي تقدر تستخدم منها اللي موجود وهم لذاذ جدا. لسه نفسنا نشوف اوبشن اكيد انت تضيف لاتس او لات معين يعني من مزاجك انت، ولكن كويس ان ده موجود اصلا، لان انت تقدر تصور الفيديو لوج وتعدل عليه على اللابتوب او تعدل عليه على الموبايل باللاتس دي، او تقدر تسجل باللاتس دي على طول وانت بتصور. فالموضوع لذيذ فعلا، بيفرقوا جدا ويخلوا شكل الفيديو مختلف تماما، ودي حاجه تفرق جدا مع فيلم ميكرز او بعض الكونتنت كريتورز، فعجباني قوي. ولكن بقى اللي جنني في الاي اي في الموبايل ده، انا مثلا بتفرج على فيديو واحد صور الفيديو يا جماعه بصوت مش حلو، في ضوضاء وفي نويز وفي حاجات بتعدي حواليه وفي صداع، فلو نسيت تشيل الاشعارات هتلاقي اوبشن ان انت تشيل النويز من على الفيديو، تسمع الفيديو اللي حد تاني مصوره من غير نويز. ده غريب، وده بيخلينا نشوف احنا داخلين على ايه في المستقبل. في فعلا تطورات هتلمس تجربه الاستخدام العاديه اكتر من الطبيعي. واكيد بقى مش محتاج اقول لك ان الموبايل ده بيجي باقوى معالج موجود في عالم الاندرويد، السناب دراجون 8 اليت جين 5 ال3 نانو، معالج قوي جدا في كل حاجه، في كل استخدام، في الاي اي بتاع سامسونج، في الايديت لو انت تعمل ايديت عليه، في التصوير، في الجيمنج، في كل حاجه حرفيا ممكن تحتاجها. فالموبايل ده مش هيأثر معاك في تجربه الاستخدام تماما. ولكن في حاجه غريبه انا لاحظتها. بص يا جماعه، اللون الموبايل ده كوبالت فايلوت، ده اللون الترندي بتاع الالترا السنه دي، ده يعني ده اللون اللي هو الايكونيك، اللي هو اللون السلسله المميز. بس هم عاملين حاجه غريبه حاسسها ذكاء في الماركتنج، وعاوز اشوف رايكم في التعليقات. اللون ده المفروض ان هو بنفسجي تمام، بس بطريقه معينه، فانت لو بصيت له من كل حته تحس ان هو ازرق من بعيد، ولكن لو شفت في الانعكاسات كده تحسه فعلا بنفسجي. فهو غريب شويه، وانا حاسس ان هم عندهم ذكاء في الحته دي، لان لو عملوا موبايل بنفسجي زي مثلا ابل غمرت وعملت اورنج، ففي ناس كتيره ما حبتش الاورنج وفي ناس كتيره اتبسطت بالاورنج، فسامسونج برضو هنا
تحس ان هي قالت ايه، لا بلاش اعمله بنفسجي قوي صارخ يعني كده، بحيث ان الرجاله تعرف تستخدمه عادي والبنات ما يبقاش مثلا الرجاله تقول عليه ده لون بناتي او كده. فهم لعبوا في حته اللون دي، بس مش عارف التحسين بالفرق، قولوا لي في التعليقات ولا لا. طيب تعال نتكلم عن التسعير بتاع الموبايل ده بقى، واقول لك تجيبه ولا ما تجيبوش. التسعير بتاع الموبايل ده يا معلم 5099 درهم او 5100 درهم في الامارات، وفي مصر اللي فاجئني جدا 67000 جنيه من سامسونج نفسها. وده رقم غريب، احنا اول مره نشوف سامسونج او اول مره نشوف سعر الالترا بينزل حلو كده، معاه كمان هدايا حجز مسبق. خلطه خرافيه بمعنى الكلمه. انت لو في مصر الحق اشتريه لو انت عاوزه، عشان الاسعار طبعا الفتره دي في ظروف عالميه، فالاسعار ممكن ترفع قريب قوي، واوريدي في حاجات ترفع، فالحق اشتريه بسرعه عشان تبقى شاريه بسعر كويس. طيب وفي الامارات طبعا هو متاح متوفر على طول. حلو. الموبايل ده اشتريه ولا لا بقى؟ الموبايل ده لمين؟ الموبايل ده لواحد تنين، واحد تنين بمعنى الكلمه، عاوز حاجه متكامله، مش عاوز حاجه فيها اي تاثير، مش عاوز حاجه فيها اي غلطه، عاوز حاجه ستيبل، عاوز حاجه ذكيه، عاوز حاجه حرفيا مهما اشتغل ما تتعبش منه. فهو بيشتري الموبايل ده، بيصور حلو، يلعب عليه حلو، يشتغل عليه مالتي تاسكينج حلو، يستخدم القلم عليه وهو بيشتغل، يعمل اي حاجه حرفيا. الالترا موجود عشانك، مفيش اي تاثير تماما. واحد بقى حيران ده يكتب لي في التعليقات، لان ساعتها هعمل له اكيد مقارنه مع المنافس للالترا. دي كل حاجه عن الالترا الجديد. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله راجعين لليوتيوب بقوه باذن الله. شجعوني في التعليقات، اعملوا لايك الفيديو، فولو عشان كل جديد، وبحبكم. انا علي، اشوفكم في فيديو جديد. سلام.